Thomas Alva Edison. إنما الأعمال بالنيات. أي حاجة قبل ما ديرها كيكونوا عندك واحد الأفكار وواحد المشاعر في الدواخل ديالك واللي تيخليوك أنك ديرها بواحد الطريقة أو بطريقة أخرى. إلا جيتي تشوف الصنعة ديال الناس في الحياة كتلقى بلي المجتمع كامل عامر بزاف ديال الافكار ديال الناس. كيفاش الافكار؟ واحد الافكار اللي سو سون ماتيرياليزي. كتشوف واحد الفكره ديال واحد الانسان واحد النهار انه غادي يخلق الضوء وكتمشي من بعد كتلقى الدور كامل عامرين بالضوء. كتلقى واحد الفكره ديال واحد الانسان انه غادي يقبض الفا كابتوري واحد ليماج، كتلقى من بعد واحد الكاميرا وبزاف د الكاميرات. المجتمع كامل عامرين بالكاميرات. عندي واحد السؤال ليك، باش زايدين عليك هاد الناس؟ باش زايد عليك انسان اللي خلق الكاميرا؟ باش زايد عليك واحد الانسان اللي خلق البوله ديال الضوء؟ باش زايد عليك توماس اديسون؟ باش زايد عليك اينشتاين؟ عنده الدماغ، عنده القلب، عنده واحد الجسم. شنو داروا هاد الناس باش انهم يكملوا ليفولوشن ديالهم؟ شنو داروا هاد الناس باش يخلقوا واحد المسائل اللي قويه بزاف؟ الحقيقه هي ان اي حاجه حتى كتجي من الداخل عاد كتمشي للخارج، عاد كتمشي لو موند اكستيريور. اجي نخدموا على لو موند انتيريور ديالنا، اجي نخدموا على الدواخل ديالنا، اجي نخدموا على العقل ديالنا يرجع صافي، يرجع داك لو سيلونس اللي غادي يخليك انك تفكر. كيفاش واحد لو سيلونس اللي يخليك انك تفكر؟ نشرح راسي. لو سيلونس اللي يخليك تفكر هو تخيل معايا واحد الكاس عامر بالماء، ما يمكنلكش تزيد عليه الزيت، تيخصو يكون كومبليتمون خاوي باش عاد تزيد عليه واحد لو ماتيريال ويبقى تما. اي سي لا ميم شوز. الا كان الدماغ ديالك ديما كيفكر في بزاف د المسائل ما غاديش تقدر تصنع واحد الحاجه اللي جديده، ما غاديش تقدر تخلق شي حاجه، ما تخليش العقل ديالك القدره الفرصه باش انه يخلق. دونك نعطيو دي زيكزامبل. الا كنتي كتظن بلي انت واحد الانسان ذكي، اللي كنتي كتظن بلي فريمون انت عبقري، العقل ديالك كيبدا كيخدم بواحد الطريقه باش انه فريمون توصل انك تكون عبقري. نشرح راسي. تخيل معايا راسك باغي تمشي من الدار البيضاء للوجده، قررتي تمشي من الدار البيضاء للوجده، ولكن تخيل معايا راسك عندك واحد لو سيستيم ما خدامش مزيان. سيتادير غير كضرب 200 متر كتعاود تقلب الاتجاه، كضرب 200 متر كدور على اليسار، عاوتاني تدوز 200 متر كتعاود تدور على اليسار. غتلقى راسك ما عمرك ما غتوصل للوجده، من غير الا شي واحد هو هزك ووصلك للوجده ديك الساعه تقدر توصل. الحقيقه هي ان الحياه الناس هكا كيديروا معاها، كيحاولوا انهم يوصلوا لواحد لو بوت ولكن كيبقاو كيبدلوا في لي ديريكسيون. كل نهار كتكون عندك فكره اللي كتغير لك الاتجاه ديالك. دونك الحقيقه هي ان العقل ديالنا يمكن نخدموا عليه، العقل ديالنا يمكن اننا نخدموا عليه باش انه يبقى غادي في لا ميم ديريكسيون. العقل ديالنا يمكن نخدموا عليه باش انه يكون مرتاح ويقبل انه يمكن له يبقى غادي في نفس الاتجاه بلا ما انه يبقى يبدل. عندك توقع هادي وعندك ما توقعش هادي. بحال غادي تكون كتربي العقل ديالك على واحد الطريقه اللي خصك تتبعها باش انك تقدر تصنع شي حاجه. نعطيو ان اوتر اكزامبل. العقل ديالك ما كيمشي غير في الاتجاه اللي انت عطيتيه له. سيتادير الا نتي في الصباح وقلتي الله سيدي ربي ما تيحبنيش، غتكتشف بلي في الدنيا ديالك في النهار ديالك غادي يدوزو غير واحد المسائل اللي غيبينوا لك بلي الله ما تيحبكش. غادي يجي واحد خينا وغيكريسيك، غادي توقف لك الطوموبيل وغادي تسكت، غادي تمشي باش تصوب الوراق يقولوا لك اجي حتى الغدا. كونكلوزيون الله ما تيحبنيش. ولكن تخيل معايا العكس، تخيل معايا انك تنوض الصباح وتقول الله كيحبني بزاف وباغي لي الخير وانا غادي نتقدم في الحياه ديالي، ويوقعوا لك نفس لي فينومين. غادي تكريسا وغادي توقع على الحاجه الفلانيه نفس المسائل، غير هو الطريقه باش غادي تشوفها ماشي هي بنفس الطريقه. تعطيك منين يوقعوا لك هاد المسائل غتقول مع راسك هادشي اللي وقع الغالب الله. يا ابخي منين غيوقعوا لك لي زيفينمون بوزيتيف تقول شوف سيدي ربي شحال كيحبني. يجوكو ملي غادي تحمد الله تحس بالراحه، ملي غادي تحس بالراحه عاد ديك الساعه تقدر كيما قلنا الدماغ ديالك يكون مكالمي باش انك تصنع شي حاجه اللي جديده. الوغ داروا واحد ليكسبيريونس سيانتيفيك بور بروفي سا. قبطوا في اون كلاس في قسم اللي فيه بزاف ديال الطلبه اللي كل واحد دوريجين كي ديفيرونت. كاين اللي دوريجين افريكان وكاينين اللي دوريجين امريكان وايت بيبل بويد. الوغ شنو داروا مع الناس هادو قبل ما يبدا ليكزامان؟ قبطوا دو كلاس، اون كلاس وراها لي ستاتيستيك، راهو لي ستاتيستيك بلي البويد كيجيبوا احسن من لي امريكان اللي عندهم دوريجين افريكان. ومن بعد مشاو عند لا كلاس الاخرى ما قالوا لهم والو، دوزو لي زيكزام. من بعد على فان دو ليكزامان قارنوا لي ريزولطا، لقاو باللي لي جون دوريجين افريكان اللي قالوا لهم بلي راه غادي تجيبوا قل من البويد ils ont eu de mauvaises notes par rapport للناس الاخرين، الناس دوريجين افريكان اللي ما قالوا لهم والو قبل الامتحان. اي دوكو سكي سي باسي سي ان بحال غادي نقولوا واحد الاقتراح سلبي اللي كيدخل القلب العقل ديال الواحد. ما يكونوش عندك افكار واضحه، يكونوا عندك افكار مخربقه.
اي دوكو قبل ما انك تصلح الافكار ديالك عاوتاني كاين مشاعر اللي من تحت الافكار. دونك كيفاش كنعالجوا المشاعر ديالنا؟ تنعالجوهم اننا كنستقبلوهم، اننا بحال كنبريو راسنا، كنعالجوا داك لي بروبليم ديالنا اللي دازوا علينا في الحياه ديالنا كامله من الطفوله ومنين كبرنا. الحياه ماشي سهله، كتعطينا العصا، وداك العصا اللي تعطينا خصنا نعالجوه، خصنا نحنوا على راسنا، نهضروا مع راسنا بالادب، خصنا نعتبروا راسنا واحد الكيان اللي شعوري قبل ما انه يكون فكري، قبل ما انك تتفكر كتحس بواحد الشعور. الا كانوا عندك المشاعر زوينه يكونوا عندك افكار زوينه، وبالتالي غادي تخلق شي حاجه اللي زوينه في حياتك. كان معكم حسام مشطرف، مرحبا والى اللقاء. I hope you brought your checkbooks.